آخر صفحات مونديال البرازيل تطوى نهائيا سهرة يوم الأحد بإجراء المباراة النهائية بين ألمانيا والأرجنتين على ملعب ماراكانا الشهير على الساعة 8 بالتوقيت الجزائري، وذلك في لقاء ينتظره عشاق الساحرة المستدير على أحر من الجمر لمعرفة هوية العريس الذي سيخلف إسبانيا على عرش المتوجين. قطبان نهائي هذه الطبعة استحقا التواجد في محطة الختام، وسيصفق الكل للفائز ويقف وقفة احترام للخاسر، لكن بين هذا وذاك من يرضى بالخسارة. المواجهة ستكون بطابع ثأري بعدما سبق لكل منتخب التتويج على حساب منافسه بالكأس الأغلى. فبعد أن خطف جيل مارادونا الكأس في سنة 1986 على حساب المانشافت، لم تنتظر الماكينات سوى 4 سنوات لرد الصاع ورسم النجمة الثالثة على قميص الألمان، مبكية الأسطورة مارادونا مجددا في بلده الثاني إيطاليا. الرواية هذه المرة مختلفة عن 86 و90، حتى وإن حضر اسم التانغو والمانشافت، فلا الهداف مولر يبدو مستعدا للتنازل عن التاج وتدوين اسم بلده بأحرف من ذهب في بلاد السامبا، ولا البرغوث ميسي مستعد للتفريط في مجد انتظره طويلا للرد على من قالوا بأنه لا قيمة لميسي دون كتيبة البلاوغرانا. وما يزيد من حلاوة الكأس بالنسبة للمتوج هو أنه سيرفعها في ملعب ماراكانا التاريخي وعلى أرض أنجبت عمالقة كبار الساحرة المستديرة. فمن يسحر قلوب الملايين هذه السهرة؟ هذا ما نعرفه اليوم في ملعب ماراكانا على الساعة 8 بالتوقيت الجزائري.